السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا زينت البنات، اموت واعرف المايه دي كلها بتوديها فين. دي زي اللي كان لها اسبوع في الصحراء من غير مايه. ربنا يهدي العاصي. لا هيحصل ولا هيكون. ارجع يا مليكه، ارجع يا مليكه، ارجع يا سلمى، ارجع يا مليكه، ارجع. خش يا حرمه توهي، خش جوه. فتي كويت الله، مش عايدة، قلت لكم مش عايدة. يا بنت الكلاب، خارجة كده على الطريق مكشوفة؟ فين معبد جوزك؟ معبد مش جوزي ومش عايدة. استهدي بالله يا مليكة، استهدي بالله يا مليكة، ده ما بتجيبيها من شعرها والفضل تروحي المليكة، مانيش راجعة المعبد. بس يا ماما هيقولوا عليكي ناشز، يا ماما هيقولوا عليكي ناشز. خلاص اسرعي أو أموت. الاتنين أصعب وأمر يا مليكة. شايف بنت الشياطين وعمايلها؟ خلاص تعالى يا مليكة، هتكلم معاها لوحدنا. غوري غوري، يا رب ترجع لها عقلها تاني. جيتيش لي على بيت خالك يا مليكة. خليني سلمني المعبد، ده ما يجوز ست تقتلني وتخلصني. لا إله إلا الله، للدرجة دي؟ لو سرحني يا خالي. طلبك على عيني يا مليكة، لكنه مستحيل. مش أول ولا آخر حرمة تطلبها في الواح، مش معنى الكل بينولها. حظك، مكتوب لك. محد يعلم بالمكتوب غير الجوز كاتب لموت لك لما لا إرادوا. انت علي الكلام قبل ما تقوليه. تسريحي صدموتي يا خالي، معبد مش راجع حاله. بسم الله.